والله العظيم انت جاي لرزقك. هقول لك على دعاء نبوي مهجور ومنسي وناس كتير جدا ما تعرفوش، وان شاء الله الدعاء ده مستجاب وثوابه كبير جدا. والمفاجأة بقى اللي انا مستغربها جدا ان النبي صلى الله عليه وسلم كان محافظ على الدعاء ده في كل صلواته. دعاء شامل، دعاء كامل في كل احتياجاتك، اللي لو ربنا سبحانه وتعالى استجابها منك يصلح لك امر دنيتك كلها ويصلح لك امر اخرتك باذن الله ويسعد ليك نفسيتك. اقول لك الدعاء على طول، بس وعدني ان انت تشير الفيديو ده، ان انت تحفظ الدعاء ده، ان انت تحافظ عليه في صلواتك عشان ربنا سبحانه وتعالى يغير لك حياتك، عشان حرفيا الدعاء ده كلماته كنوز. سيدنا ابو امامه بيقول: ما دنوت من نبيكم صلى الله عليه وسلم في صلاة مكتوبة او تطوع، يعني فرض او سنة، الا سمعته يدعو بهؤلاء الكلمات لا يزيد فيهن ولا ينقص او ينقص. قول ورايا واحفظه: اللهم اغفر لي ذنوبي وخطاياي كلها، اللهم انعشني واجبرني واهدني لصالح الأعمال والأخلاق، فإنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت. اللهم أمين، اللهم أمين. احفظ وقول.